طليت عليه ولا 4 سنين طليت عليه تستقبله ويروسوا فيه خبطوا المسكين دار كيما هكا، عاود راح، عاودوا وقفوا. المسكين فيه كيما هكا، دار واحد وين مات. داوه في السكرية، داوها ال pompiers، داوها سبيطار قاسم، داروا لها قرعة في فمها، هي اللي جايبها. ما جا ما صابوا طبيب، الطبيب هرب، قال لهم انا ما ناسبنيش، قال لهم جبتوني ميت، قلت لهم هربوا. ما كان بوليسي، ما كان sécurité، ما كان والو. انا وليت قلت له قدام عيني. Après, ils sont restés chez elle. والبوليسي قال لها راني باغي نموت، قالت لها بغيت ما تموت بالدقيقة، قلت ما اسمعش في حقها، ما مش باغي يطلع ولا بصح انا باغي نخلق. يعاقبهم الحكومة تعاقبهم. حقوني راني قتلت. لا بوتفليقة هذا وجه. بزاف الناس حابين يعرفوا احمد الله يرحمه كيفاش كان في الدار، كيفاش كان يعاملكم، كيفاش كانت المعامله بيناتكم وهو. كنت قاعد شوية راهم شاهدين فيه، قاعد شوية. ولا قزابة ولا قزابة. ما خطرش ناكل، راك عارف سوينا ولادي واش قبيحه ندخل. Après, على كل شيء. في الجنة دير قلوشة ويقطع وخوان. داروه مسؤول قضائيا. لازم تعرفي يما بلي chaque fois يديروا هكذا حوايج، يقتلوا des gens اللي مساكن ما داروا والو، يخرجوا عليهم كلام هكذايا بلي des voyous، بلي باش يغطيو عليهم. شادوا فيه تحية دارت ولدي، تحية دارت، وقالوا داخل حبوسات. ولدي واش داخل حبوسات؟ هو داخل بصح ولا ما داخلش casier تاع عمقي. وراه احمد caché وراه. جيت نضرب بوليسي بلا moto وهرب، قاعدوا يتبعوا كاع les gens اللي عندهم les motos، حقدوا عليهم، جاو طاحوا عليه على غفله، داروا لها les menottes، والمراه تضربه في الكرش، تضربه في الراس، داو له la moto وقعدوا يضربوا فيه ودخلوا له قرعه في فمه، دخلوا لها قرعه في فمه وقعدت تقول لها عوق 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 عوق، mais ما يا parce que ما لقاتش عنده والو، mais فتشاتها ما لقات عنده والو. شو بغات تقلع على مصارينه من كرشه، شا شي شي قال لها راني باغي نموت، راني باغي نموت. قال لها موتي لا بغيتي تموت، موت لا بغيتي تموت. هذه شات ساهل. ولد اختها كان معاها، عندها trois ans، ولد اختها كان معاه. يا هذا شاف كل شيء، شاف la scène، شاف il va être traumatisé à vie. هذا يكبر criminel، هذا يكبر criminel خاطر شاف كل شيء. هذا يولي يقطع الطرق، يولي يقتل من طرف البوليسيه، يولي يقتل من طرف. تجي حاجه واحده اخرى من مورانا. يحكموا باش تبرد الجمره تاعنا ويتكالموا les gens تاع معسكر. نبغوا باش يحاكموهم، تنهار اللي يحاكموهم عاد باش حنا نبردوا. كيفاش يدوه من قدام الدار؟ عباد الله، هذه عمرها ما صرات. قاعد ولد اخته مقاوده ويسرع في la moto تاعه، يدوه من قدام الدار، ها يقتلوه قدام بابهم، قدام بوه، بوه راجل كبير، راك تشوفه يتمشى ويطيح. انا ما نصبرش حبوسي ولدي، ما نصبرش عليه ولدي، كنت ولدي كون غير المرأة.